السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا الكرام، مشاهدين قناة الهاشمي. مثل ما شفتوا اخواني الكرام في عنوان الفيديو، اليوم راح نشرح عن كيفية تغيير الوان اللباس في الصور باستخدام برنامج الادوبي فوتوشوب بطريقة جدا سهلة وجدا بسيطة. ما راح تاخذ منك سوى تستخدم خطوتين فقط لتغيير اللون في اي لباس في اي صورة بدك اياها، وما عليك سوى مشاهدة هذا الفيديو وتطبيق الخطوات. ويلا بينا نشوف الفيديو. راح نفتح برنامج الفوتوشوب وراح نستورد الصورة اللي بدنا نغير فيها ألوان اللباس، وليكن أنا عندي هاي الصورة اللي شايفينها أمامكم، بدي أغير لون القميص اللي موجود في الصورة. أخواني الكرام، نحن بدنا نغير هذا اللون اللي موجود في الصورة، ولكن بدون ما نترك ورانا أي تأثير يخرب معنا الصورة. ما علينا سوى تحديد أداة القطارة، وراح نحدد اللون معانا بهذا الشكل حتى نغير لون اللباس إلى لون ثاني يكون نفس درجة اللون اللي موجود أمامنا. بعدها راح نحدد أداة السلكشن تول، وراح نحدد القميص بهذا الشكل أو اللباس، سواء كان عندك بنطلون أو تي شيرت أو أي كان معك بهذا الشكل مثل ما انتم شايفين. بعد اخواني الكرام راح نضغط على اداة الادجستمنت لاير الموجودة اسفل، وراح نضغط على السوليد كلر، وراح نختار هذا اللون اللي شايفينه امامكم. وبعدها راح اغير، وليكن انا بدي اللون القميص يكون معي بهذا اللون. وبعدها راح نضغط على نورمال، ومن نورمال راح نغير الى هيو بهذا الشكل مثل ما انتم شايفين امامكم. تم تغيير لون اللباس اللي موجود في الصورة من اللون الريشي أو الأزرق الفاتح إلى اللون الأصفر الداكن اللي شايفينه أمامكم. حتى نزيل بقايا اللون اللي موجودة في الصورة ما علينا سوى تحديد أداة الفرشاة بهذا الشكل، وراح نختار حجم مناسب، وراح نحدد الماسك بهذا الشكل، وراح نقلل اللون الأسود من الأعلى، وراح نشيل أي لون باقي معانا من ألوان القميص. بالنسبة للصورة كل ما أعطيتها وقت أكبر كل ما كان شغلك احترافي. راح نزيل بقايا اللون من اللباس. أما بالنسبة إذا دخلت باللون الأصفر على الصورة بهذا الشكل، ما عليك سوى قلب اللون إلى اللون الأسود وترجع تمسح اللون بهذا الشكل، وبعدها تقلب اللون إلى اللون الأبيض وتكمل. تمام أخواني الكرام، مثل ما انتم شايفين أمامكم تم تغيير اللباس اللي حددناه اللي موجود في الصورة بهذا الشكل من اللون هذا إلى اللون هذا اللي شايفينه أمامكم. ممكن تغيير هذا اللون إلى عدة ألوان، سوى ما علينا سوى ضغط كنترول جي من لوحة المفاتيح حتى ننسخ لطبقة اللون، وراح نضغط ونغير أي لون بدنا إياه، وليكن هذا اللون. راح نضغط أوكي. بالنسبة لهذا اللون راح أطبق عليه تأثير، راح أضغط على Adjustment Layer، وراح أختار كيرفز، وراح أعمل لها كليبين ماسك من هاي الأيقونة. مثل ما انتم شايفين اخواني الكرام، هاي الالوان اللي حصلنا عليها ممكن تغير اللون اللباسي اللي موجود عندك بالصورة الى اللون اللي بدك اياه. طريقة سهلة بسيطة مثل ما شفتوا. راح نجرب على الصورة الثانية. في عندي هاي الصورة فيها اللون الاحمر، انا بدي اغير هذا اللون الاحمر الى لون ثاني، فراح احدد اداة السلكشن تول وراح احدد اللون الاحمر اللي موجود في الصورة. بعد اخواني الكرام محتاجين نكبر هذا السلكشن درجة بسيطة حتى يحدد لي كامل اللون الاحمر، حتى ما يظل اي درجة من درجات اللون الاحمر في التيشيرت اللي شايفينه امامكم. راح نعمل هاي الطريقة عن طريق تحديد السلكشن، وراح ننزل الى الموديفاي، وراح نختار اكسباند، وراح نختار 2 بكسل بهذا الشكل مثل ما انتم شايفين امامكم. لو قمنا بالتكبير كبرنا السلكشن 2 بكسل. انا ما بدي 2 بكسل، انا بدي 1 بكسل. مثل ما انتم شايفين كبرنا السلكشن بكسل 1 مثل ما انتم شايفين امامكم. بعدها راح نضغط على Adjustment Layer وراح نختار Solid Color
قبل ما نختار صورة كلر راح نحدد درجة اللون من أداة القطارة هذا الشكل، وبعدها راح نختار صورة كلر وراح نختار اللون، وليكن أنا بدي أغير هذا التيشيرت إلى هذا اللون، وراح نغير من النورمال إلى الهيو بهذا الشكل. راح نضغط كنترول 0 من لوحة المفاتيح مثل ما انتم شايفين يا اخواني الكرام. هاي النتيجة اللي حصلنا عليها، هاي الخطوة البسيطة اللي امامكم. مثل ما شفتوا اخواني الكرام استطعنا تغيير الوان اللباس اللي موجودة في الصور باستخدام برنامج الفوتوشوب بطريقة جدا سهلة وجدا بسيطة. ما عليك سوى تختار اللباس اللي موجود في صورتك وتحدده بأي أداة من أداة التحديد، وبعدها تغيرها للألوان اللي تختارها واللي تحتاجها واللي تحسها مناسبة للتصميم عندك. إن شاء الله رب يكون أفدتكم بهذا الشرح، وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسى ترك لايك على هذا الفيديو، وإذا كنت أول مرة تشاهدنا لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليوصلك المزيد من الفيديوهات، وإن شاء الله مستمرين بدعمكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.